السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم تونا في المطبخ وتوتا عالية على الفيس. ووصفتنا النهاردة هتكون السمك. معانا سمك بربون وسمك بولتي. حطينا عليهم ليمون وحطينا عليهم خل وحطينا عليهم ملح بعد ما غسلناه كويس ونضفناه زي ما انتوا شايفين كده. وهنعمل الخلطة بتاعته اللي هنحشي بيها. هتكون معانا توم وملح وفلفل أسمر وكمون وبهارات سمك، ومعانا شوية أو معلقة من الهريسة الحارة كده. وطاسة على النار هنحط فيها معلقة كبيرة توم عشان هنعمل فيها الصلصة. وانا بصوا يا جماعة حشيت السمك اهو زي ما انتوا شايفين. واول ما تحمر هننزل عليها بعصير طماطم. دي الصلصة بتاعت السمك البلطي زي ما انتوا شايفين كده. مش عايزينها تقيلة قوي، احنا عايزينها خفيفة شوية. وهنحط عليها ملح وفلفل اسمر وكمون وشوية سكر صغيرين. وهنسيبها تتسبك. وهنحضر بقى للقلي بتاع السمك. بصوا زي ما انتوا شايفين كده، احنا مش عايزينها تقيلة قوي، بس هي برضو لسه سايبينها على النار شوية. وهنقلي السمك بتاعنا وهنبتدي بالبربون. حطيته في الدقيق عادي ونزلته على طول في الزيت. واللي هناك دي يا جماعة الدقة، عشان احنا النهاردة هنعمل كشري مش هنعمل رز صيادية. هما طلبوا مني كشري. حلة على النار ونحط عليها شوية زيت. بصوا واحنا برضو بنقلي عادي، يعني بنعمل كذا حاجة مع بعض. بصوا بنقلي عادي خالص واحنا بنعمل الكشري وبنحضر كل حاجة. وهننزل عليها بكوبايتين وربع من مية. انا عاملة كوبايتين رز وعاملة عليهم كوباية الا ربع عدس. فاحنا بنعمل ربع صغير بس للعدس لان العدس ما بياخدش ميه. وننزل بالملح بتاعنا. وبعد كده هننزل بالكشري بتاعنا العدس والرز ونقلبوه كده. واول ما يتشرب هنوطي عليه زيه زي الرز على طول، معاملة الرز عادي يعني. وادي البربون بتاعنا زي ما انتم شايفين كده جميل جدا. وبصوا في اتنين اخدتهم خليتهم من السلسلة بتاعة الشوك بتاعته وقليته كده. طلع تحفة، طعمه خطير يا جماعة. بصوا يا جماعة اول ما اتشرب وحطيت عليه بصوا مفرفر ازاي. وادي الاكل بتاعنا، ايه رايكم؟ عليت فلفل وحطيت عليهم الصلصه. وادي البربور بتاعنا. وطلعت شويه بسارية. وادي الكشري. وعندي سمكتين من كبار دول يعني عملتهم زي سنجاري كده وقليتهم. ودي كانت وصفتنا النهارده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.